خالد شيرو. طبعا كما عودتكم تسجيلات ومؤسسة الوسام الكائنة العراق الموصل وادي حجر الشارع العام لصاحب الاخ العزيز وسام البدران ابو عبد حمود البدران ابو رشا الغالي. اشرف على التسجيل هذا الحفل الاخ العزيز حمود البدران ابو رشا. تحياتي المحمود الشاعري محمود الحديدي. تحياتنا لاهل العريس، عمام وخوال العريس، اصدقاء وجيران العريس. احلى تحية لكم حسن سليمان. تحياتنا لكل الحضور، كل السهرانين بدون استثناء على راسي. والله حيهم الشباب والله. يعني احلى تحية وسلام لعيون البحيات، بس البحيات، البحيات، الحياني احمد الحياني، عدنان الحياني، الحياني، العريس يزن يونس الحياني، يعني يزن الحياني العيون البحيات لابو ديما الغالي، ابو ديما، احمد الحياني، عمر الحياني، يزن الحياني وشايف الف خير. يعني البحيات كلهم من السبعاوين البحيات، من السبعاوين البحيات، من عمر حربية العيون البحيات جميعا، بس البحيات، البحيات، شباب الميثاق، شلع قلع، ابو كوكو، شباب حي عدن، شباب حي عدن، شباب حي عدن، من عمر حربية الشباب حي عدن والبحيات. وتسلم على التحية صاحب التحية يا حبيبي. يعني مردود اسرع من الهاون والبارودة، من البحيات، من البحيات للسبعاوين، سبعاوين، يعني بس السبعاوين، سبعاوين، يعني الخوال، يعني الخوال، يعني الخوال، سبعاوين من عدنان حياني، ولد الحضور، ولد العم، ولد العم، ولد العم محمد وبس، يعني الولد عم احمد، ولد عم احمد، ولد عمي محمد، يعني بشار، يعني بشار، بشار، البحيات، الكل الحضور، العيون علي الحياني من ابو ديما، وبعد من ابو ديما، يعني كل الحضور وعلى الراس. الله حيو، تسلم على التحية يا حبيبي. العيون ابو سعديه الغالي منور، من ابو سعديه الحاج عماد، من ابو حارث، علاء المحمد، عمر المحمد، ولد محمد الحسن. تحية خاصة من ابو سعديه وليد الاحمد، خالد الاحمد، سعد الاحمد، وليد الاحمد، عدي الاحمد، قوم حسن سليمان، يعني من ابو سعديه لعيون ابو صفوان، قوم حسن سليمان وعلى الراس، من ابو سعديه لعيون ابو صفوان الحاج عماد، من ابو حارث، يعني من ابو سعديه للفرقة الموسيقية. وتسلم على التحية. يعني الحديدين، الحديدين، البحيات، البحيات، للبحيات، البحيات، البحيات، محمود الحديدي، محمود الحديدي، لهال الميثاق، للميثاق، من محمود الشاعر يحيي شباب الميثاق كلهم على الراس. محمود الحديدي، حديدين، حديدين، حديدين على الراس، حديدين وعلى الراس. الله حيوه. يعني تحية وسلام غاضبة العيون ابو عبد الذهب، ابو عبد، احمد ابن قاهرة، احمد ابن قاهرة، لعيون شباب كاني، فيصل، احمد زيد، احلى حمراني، ياسر ابو كرار، ياسر ابو كرار، وبعد ياسر ابو كرار، وبعد ياسر ابو كرار، احلى مازن، احلى مازن، هيثم ابو هامة، هيثم ابو هامة، علي الحياني، كل الحضور، ولد العم، شلع قلع، واحلى نمير السبعاوي، يعني نمير السبعاوي، ابو عمران الذهب، ابو عمران الذهب، ابو كوكو، وبعد ابو كوكو، بعد ابو كوكو، حياهم كل الحضور. واحلى ابو ديما الغالي منور، العيون مدين الغالي، يعني احمد الحياني، ابو رزان، اشرف الحياني، اشرف الحياني، ابو ريماس، انس الحياني، عصام الزيدي، عصام الزيدي من العريس، يحيي كل الحضور، كل السهرانين على راس الحي. عني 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 لايم بسك من اللوم يا لايم. عني يا لايم يا لايم يا لايم يا لايم. ابو رشد حبيبي يا لايم بسك من اللوم عني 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 انا طاريش واللي يحب طروان طارش واللي يحب طرواي عني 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 انا شلون انشد على الماما، انا شلون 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 يا محمود الحديد شلون انشد على الماما، نشد عني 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 يا حمود كثير انشد على ينشد علي انت لاك انت لاك انت لاك انت لاك اوف يا ابن ادم واتبنى على هلك يا شيرو. يلا يا شباب استريحوا، الله يعطيكم العافيه. يلا يا شباب. يعني شباب المحاربين محمد ميلانو قرداش، يعني فراس ابو سمر الغالي، احلى شباب المحاربين، شباب الميثاق، شباب ثاني حرامي حراس الحي. يلا يا شباب استريحوا الله يخليكم، المكان واسع يا شباب استريحوا. لعيون احمد السبعاوي على الراس، الله حي احمد السبعاوي، احمد السبعاوي. يا ولي يا يما بالله ليال الدهر كدر ما صفنا ما صفنا وخذن منا العزايم ما صفنا. يا ريت يا ريت يا ريت يا حمود البدراني يا ابو، يا ريت الراح يرجع يا ويل ويلي. يعني احلى تحيه وسلام احمد الجبوري، خالد شيرو، خاص ناص لعيون العريس، يعني يزن الغالي وبس، ابو ديمه الغالي، شباب الميثاق على الراس، شباب الميثاق، ابو ديمه، الديمه، عمر حربيه، عمر حربيه، خاص نص لعيون الحديدين، لعيون كل الحضور، لعيون العريس وشايف الف خير، هو اقطع بالقطع لعيون شباب الميثاق على الراس. وينك يا ابو ديمه وينك؟ تسلم. ويلي يا ريت يا ولي يا ابو، يا ريت يا ابو، يا ريت يا ريت يا ريت انا ابو السعدية، انا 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 سلام الله. اي والله يا يزن الحيان يا بابا الله، يا ريت الراح يرجع ما صفنا ما صفنا ولا صاب دلالي هم وغثيت. يا ريت يا محمود الشاعر يا بيرت الراح يرجع يا ويل ويلي. يا ابوي هالبين الشرب وجليت علون، يا ابوي هالبين الشرب وجليت علون. يما يولي يا ابوي يا ابوي هالبين الشرب وجليت عنون، وعبل طاح طارينا تعنون. انا الطروش العزية ناهي من ابو سفيان الهبي لعيون العريس يزن وشايف الف خير، ولعيون اخوت العريس عدنان لابو يوسف نزهار الجبوري لهال الميثاق، وتسلم على التحيه يا حبيبي والله. يا بطروش يا بطروش يا بطروش يا ابو السعديه يا بابا الله على الحيانين، يا بابا الله طروش العزيه ناح التعنون التعنون، وعبنا للضيفين على الجواب. اطرش اطرش يا بطرش العزيناه يا والوالي. يعني احلى تحيه خاص نص من العريس لعيون شباب المحاربين، شباب المحاربين وعلى راس الله. يعني احلى تحيه لعيون العم الغالي احمد طماطم، ابو محمود، ابو محمود الحاج عماد خال ولادي ازهر البحيات والنعم، العم محمد، العم مرعي، حج احمد، العم عبد الله البحيات على الراس، وكلك ذوق يا حبيبي وتسلم على التحيه. يعني احلى تحيه وسلام من بيت ابو عمر، احلى بيت ابو احمد، وشايف الف خير يا يزن الغالي. يعني ابو ديمه، يعني ابو ديمه، يعني على عدنان، احلى عموري، احلى اخوه والله، يعني اخوت العريس، احلى عمراني، احمراني، ايمن بزوق، صقر المثاق على راس الحيون. يا برمح من شال الضعل بجلاي، يا برمح من شال الضعل بجلاي، يا ابا يا ابا يا ابا يا ابا يما يا ولي رمح من شال الضعل بجلاي بجلاي بجلاي، يقوم حسن سليمان ودافوا للسموم الرقط بجلاي. والله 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 يقوم الحسن سليمان يا بابا الله يا مجهول الناعور يا والي. لعيون ابو هيثم الغالي، يعني بشار المحمود، بشار المحمود ابو هيثم الغالي منور، لعيون بشار الغالي على راس الحين، مكتب بشار. اي والله يا سلام والله يا بابا الله والله يا مجول الناعور، بجلاي وحنينك هيم القلب صبا. يا ولي يما بالله المشبج علينا باكر ترانا نشيل يما يا ولي. ابو يا ابو. تشفج علينا النوم ترى مخلين. العيون سعد احمد ابو الوجبة، يعني ابو الوجبة. الله الله بالعالم.